سلام، مرحبا بكم في قناتنا دوغاتوس. اليوم اخترنا باش نوريكم منتوج باهي للصغيرات. المنتوج متاعنا اليوم هو سلايم. السلايم متاعنا من شركة ايكو كيدز كي، وفيه برشا انواع. عندنا سلايم كلاسيك، كرانشي، والبايتي، وفيه احجام مختلفه. باش نوريكم اليوم كيفاش كتحل سلايم، كيفاش تستعمله. بعد ما تحل الحكه لازمنا نعجنوا البات شويه بيدينا، نخدموها باش تعطينا الطوق. تخدمها باش تحصل على عجينة هادي. السلايم ننصحو بيه صغيراتنا، مش كان الصغار حتى الكبار، خاطرو ينحي ستريس. زادا للصغار اللي عندهم مشاكل في الكتابة يحسن لهم خاطر كي يعجن الصغير المشكل متاع اليدين يقوى، وكي المشكل اليدين يقوى نجم يتحكم في ستيلو اكثر ويكتب خير. هيك علينا ننصح صغيراتنا بسلايم. سلايم بايتي لونه ياسر مزيان، فيه الروز، فيه الاخضر، فيه الازرق، فيه الموف. المنتوج هذا متوفر عند شركة ايكو كيدز كي في محل دوغا. اليوم قدمنا لكم سلايم بايتي. تابعونا على القناة. في الفيديو القادم سوف نقدم لكم سلايم كرانشي، كيفية استعماله.
للحفاظ على العجينة جيدا نقوم بوضعها في الحوكة العلبة متاعها، نسكر عليها جيدا، يمكنك استعمالها لعدة المرات. لا تنسوا الاشتراك معنا في قناتنا لغة تويس لمتابعة كل جديدنا.